قولي انا بدي اسالك على تجربتك مع بعبوقي وطمطم، بما انه عم نحكي شوي عن العيال والخلفه. بتحسي انه الجيل اختلف؟ الجيل اللي كان يتفرج على بوقي وطمطم وحافظ منهم بقى دلوقتي بيلعب بلاي ستيشن وانترنت وفيسبوك؟ طبيعي طبيعي، لكن انا عايزه اقول لك ان بوقي وطمطم ساهمت الى حد كبير في تربيه الاطفال. طبعا انا واحد منهم. صح جدا. يعني ما تلعبش كوره في البيت عشان ما تكسرش حاجه، ما تاكلش كتير عشان ما كلها نصايح غير مباشره، فعشان كده الاطفال تعلقوا بيها. وبعدين احنا بنتكلم من 6 ل 10، من 6 سنين ل 10 سنين الفتره دي. فاكره شيء اغاني من والله مش فاكره بقى، وانا اقعد افتكر ايه ولا ايه. افتكر ترجع لي الذاكره. لطفي اتفضلي. لا لطفي وعازف جيتار. يعني بتقوم تعزفنا هلا؟ لا لا مش لازم، يعني لازم ابقى شويه. طب غني لنا حاجه. ممكن اغني. يلا انت بما انك جاي من اسكتلندا فاديني حته الانجليش بقى، يعني الجو انجليزي. مفتوح كده. يا ساتر يا رب. حلاوه ما شاء الله. طيب انا عندي سبيشال ريكويست لصحابي. When marimba rhythm start to play, dance with me, make me sway, like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. When marimba rhythm start to play, dance with me, make me sway, like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. Only sway with you, sway me smooth, sway me more. As a dancer might be on the floor, there my eyes will see only you. Only you have the magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Only you need a doubt. عرفتي بقى ليه مراتي بتحبني واتجوزتني؟ الحكايه مش بالشكل والعينين الخضراء اللي لسه ما استويتش، احنا عيال مصر. عندنا الايجيبشن اكسنت. ايوه خلينا نسمع اغاني محمد. اوكي شكرا للفرقه. اي لاف يو. شفت كم بيبص جامدين؟ حريف توم جونز مصر. لا فظيع. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. Only you then sway me more, sway with me, sway me smooth. As a dancer might be on the floor. شفتي؟ اجنبي. ايه رايك؟ انا باكد لك المعلومه بس عشان لو سمعتيها اول مره تلاقيها مرتين. لا برافو يا لطفي والله العظيم.